ال200 من 200 في مادة التربية الإسلامية ومادة الدراسات الإسلامية أصبحت الآن متوفرة بين إيديك طالبي العزيز من خلال خصم ال double. شو خصم ال double؟ خصم الدكتور محمد أبو العسل ومنصة أساس، إنه إذا بتشتري بطاقة الفصل الدراسي الثاني رح تنزل لك مادة الفصل الدراسي الأول مجانا. مش بس هيك، واصل لباب بيتك فقط ب25 دينار. الشرح الكامل المتكامل، الشرح الوافي لمادة التربية الإسلامية والدراسات الإسلامية لطلاب 2007 وطلاب 2008. شرح كيف رح يكون؟ مبني على الفهم. رح نحل أسئلة الكتاب، رح نحل أسئلة السنوات السابقة، رح نركز على الأسئلة رح تيجي في الامتحان الوزارة. باختصار، اللي بده العلامة الكاملة يكون مع أبو العسل، وإن شاء الله تعالى ربنا موفقك، وعلى العلامة الكاملة نمضي طريقنا. دمتم بخير.